2, 3, action! سامي بشر, j'ai 34 ans, من سوسة, من ولاية سوسة exactement. كنت un ex joueur de tennis وتوا je me suis converti لل padel خاطر لقيت اللي ال padel c'est une continuité نتاع التنس بالنسبة للعباد اللي بعدوا على ال domaine نتاع التنس ولا les matchs ولا compétitions. كان انا عام exceptionnel الحقيقه, je me suis engagé اكثر في البادل وليت نلعب اكثر des matchs مع اصحابي. Déjà نريني اكثر, نريني برشا, عندي des joueurs, des débutants, des intermédiaires نريني فيهم. Du coup لعبت presque les tournois الكل, كل مره في بلاصه. Les week-ends je me consacre les tournois, je me déplace ونلعب les matchs. هذاك اللي خلاني ال niveau نتاعي يطلع خير من 2023 وغير من 2022. بالنسبه ل 2024 الحقيقه احسن moment هو كي وصلت اني و mon partenaire ايمن القلي, وصلنا finale P2000 في اولمبيسكي في ال Lac. الحقيقه ال tirage جي في صالحنا, مش des matchs vraiment صعاب. وصلنا عملنا finale, خسرنا contre بوكي وتوني بوينو. بالنسبه لاخيب moment صار لي 2024 في البادل هي يمكن une finale مع صاحبي ايمن في تونس. Finale صعيبه مش سهله, on avait deux balles de match, خسرناهم وخسرنا ال finale. وكرة كانت في يدي باش ندز lob باهيه, جات قصيره زمتشه, donc بعد لعبنا tie-break, خسرنا ال finale. اكثر joueur نقراو له حسابه في تونس, c'est évident باش يكون كان ريدوندو, معناها اللي هو numéro 1 في تونس و un joueur exceptionnel ما ماريتش كيفه هنا في تونس. لعبت مع برشا جوارات exceptionnels الحقيقه من سوسه, généralement الاكثريه لعبت معاهم من سوسه وحتى من صفاقس, mais الحقيقه ال joueur اللي عجبني برشا لعبه en tant que joueur de droite, خاطر نلعب joueur de gauche, هو تينو شعيب. الحقيقه ماذا بيا نهار نلعب معاه خاطر نحسه agressif وكاسح volée. و les objectifs تاعي ان شاء الله الاخر 2025 ماذا بيا de préférence ان شاء الله نكون هزيت معناتها des titres P1000, ان شاء الله ندخل من ال top 10 نولي top 5, pourquoi pas كي تويتي كان ويتيت باش نلعب des FIP لبرا. Communauté نتاع البادل نحب نقول لهم اللي vraiment c'est une communauté طياره على الاخر, c'est un sport très très convivial و un sport اللي يخليك qui donne goût à la vie exactement.